بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا فيكم معي مرة جديدة بوصفة من وصفات سمر. اليوم راح نسوي وصفة سهلة كتير. معظم الناس بتعرفها، بس في يعني حبيت أسويها للناس اللي بتحب تجربها، اللي هي متبلات البتنجان بطريقتين سهلات كتير، ووصفة إن شاء الله حتكون سريعة. بتمنى تدعموا الفيديو بأي شكل بتقدروا عليه، فضلا وليس أمرا أكيد. خلينا نبلش. بداية أنا عندي هون حبتين بتنجان كبار، راح أعمل فيهم خط بالسكينة من الجهتين، وراح ألفهم بقصدير وأحطهم بالفرن ينشووا تقريبا لمدة نص ساعة أو 25 دقيقة. بإمكانكم تحطوهم على راس الغاز وتقلبوهم، أو بإمكانكم تحطوهم صينية في الفرن أو بالمقلاة الهوائية، بيرجع لكم طبعا، أو على الصوبة طبعا بصير. راح نشويهم على أساس إنه البتنجان من جوا يستوي على الآخر، وبإمكانكم تقلبوهم يعني بالمدة، يعني بوسط المدة. راح زي ما انتم شايفين، بدك تغلفيهم منيح بالقصدير اللي ما يعني يفوت عليهم أي هواء، ويضل اللحم جوا موجود. هون أنا راح أبلش أحط الطحينية، راح أجهزها. عندي هون نص كوب طحينية، راح نحط عليها عصير ليمون ونحلها، ونحط عليها مي باردة. المي تقريبا ربع كوب. حطيت هون أنا عصرة ليمونة كاملة، وراح أخلط منيح طبعا، وراح أحط زي ما حكيت لكم ربع كوب مي، وأخلط كويس، وعلى أساس إنها يعني تصير عندي ثك، أو يعني قوام جامد، بس يعني شوية يعني مرك، مش كتير جامد يعني على الآخر. عشان هيك أنا ضفت المي على طول مع الليمون. بصير طبعا تحطي أول شي الليمون لحاله وتخلطي، بعدين تحطي المية، بس هيك أسهل لك عشان ما يجب معك كتير ويغلبك. هون أنا بعد ما شلتهم من الفرن، طلعتهم من الفرن. بإمكانكم تستنوا عليهم طبعا لما يبردوا. أنا هون كنت أنا مستعجلة وبدي أخلصهم، فبدك تشيلي القصدير عنهم وتحاولي نفتحها بالنص زي ما محل ما احنا عملنا الفتحات، ونشيل الجلد، أو عفوا القشر عن حبة البتنجان أو اللب البتنجان. وراح نستخدم السكينة أو نستخدم المعلقة أسهل، وراح نسويهم بالسكينة بسهولة. يعني هي ما بدها أي تعب، يعني حيكون مستوي على الآخر. وراح نفرمها هيك بالسكين، باستخدام السكين على السريع. راح أنا هنا كنت ناوي بصراحة الطحينية هاي استخدمها للكمية كاملة، هي بتكفي الكمية كاملة. بس أنا هنا حبيت أسوي طريقتين، يعني قررت بالنص إن هيك أسوي طريقتين. فحطيت هنا نصف الكمية بالطحينية، والنصف الثاني راح أضيف عليه بندورة مفرمة، فرم ناعم. وراح أضيف كمان فلفل، طبعا بإمكانكم تحطوا بقدونس، بس أنا ما كان عندي متوفر. برضو بيعطي طعم زاكي، وبيعطي لون أخضر يعني طيب يعني بالمتبل، وشكله طب حيكون شكله حلو كمان. راح نفرمهم هيك على السريع بالسكينة. وراح نضيف طبعا تومة وليمون وملح. طبعا التومة حتكون مهروسة، وحنضيف كمان نعناع ناشف أو نعناع يابس للنكهة برضه. وزي ما حكيت لكم حنعصر ليمون وملح. وهيك بيكون المتبل التاني اللي بدون الطحينية، للناس اللي ما بتحب الطحينية. في ناس، مش كل الناس سبحان الله بتحب الطحينية، فيعني هاي الطريقة للناس اللي بتفضل تغمسه بخبز بدون طحينية. الطريقتين بصراحة أذكى من بعض، يعني اللي بتحب الطحينية حيحب الجهتين التنين، يعني زاكيين، ويعني من المقبلات الطيبة مع الأكل أو جنب الأكل. بس هاي طريقتنا يعني طيبة كتير وسهلة جدا. وللطحينية طبعا بعد ما ضفت البتنجان على الطحينية حطيت عليه ملح وليمون وتومة طبعا مهروسة. وبإمكانكم برضو تضيفوا نعناع يابس أو ناشف، وحتى بقدونس يعني بإمكانكم تضيفوا عليه كمان فرم ناعم شوي إذا عندكم. ما بضر، وبالعكس يعني طعمه زاكي. أنا رشيت النعناع اليابس على وجه الصحن، ما حطيته هون، بس بإمكانكم تحطوه طبعا، برجع لكم هاي نكهات يعني، وكل واحد حسب ذوقه. وبس هدول وصفاتنا، بتمنى يكونوا يعني عجبوكم، أو بتمنى إنكم تجربوهم تحكوا لي رأيكم فيهم. وبالآخر طبعا راح نضيف زيت الزيتون اللي هو أساس طبعا في هاي الشغلات وهاي الأكلات على وجه الصحن. وصحتين وألف عافية، وأهلا وسهلا فيكم مرة جديدة بوصفات سمر.